موزاييك FM، الإذاعة الأولى في تونس. ان شاء الله ناخذ الناس كل جمعيتنا، وان شاء الله غدوه نجيب. Sincèrement, je suis très heureux, surtout le club. ان شاء الله نكملوا مع بعض. Donc c'est le message qu'on a voulu passer للناس الكل. Vous l'avez bien perçu, أكيد فهمتوا هذا ال message اللي احنا حبينا نعطوه. فرحونا غدوة انتوما وفرحوا الجمهور الناس الكل. ال constat الثاني يعني تبارك الله رؤساء، حتى اللي بعد عنده 20 سنة عنده le langage n'a pas perdu واحده. تبارك الله vous avez l'encouragement تاع خمسة رؤساء. ان شاء الله ربي يبارك، وان شاء الله غدوه ان شاء الله تنورونا وتفرحونا، وهذا كان نتمناه، ونعرفوا اللي ما كمش مش تقصروا من اول seconde حتى لاخر seconde. حتى يصفر الربيع. حتى يظفر. Donc bon voyage و bon match، وربي يوفقنا ويوفقكم اجمعين. صح.